السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الكور ديال الماركتينغ يعني كور دو ماركتينغ غادي نشوفو درس جديد اللي متعلق بالبري اللي هو بي الثانية من لي 4 بي اللي عندنا. وفي الدرس السابق تعرفنا على البرودوي بكل خصائصه وكذلك بلو سيكل دو في دو برودوي. اذا في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا البري يعني الثمن ديال البرودوي، شنو الخصائص ديالو وكيفاش كنحددوا الثمن ديال لي برودوي بمختلف لي استراتيجي. والبري هو امر اللي كيهتم به الكليون بدرجه كبيره في اغلب الحالات. اذا لازم نفهموا بشكل جيد من الجانب ديال الماركتينغ كيفاش اننا كنحددوا او لا كنفيكسيو واحد البري. إذن, la fixation du prix est un déterminant de la stratégie de l'entreprise, car le prix a des conséquences directes à la fois sur les résultats commerciaux, volume des ventes et sur les résultats financiers, rentabilité. بمعنى باش نحددو الثمن ديال البرودوي فهو كيرجع لاستراتيجي ديال لونتربريز، وغادي نشوفو هاد لي استراتيجي شنو هما والاهميه ديال البري والصعوبه ديالو انه ممكن من خلاله ياثر لينا على النتائج ديال المبيعات، يعني لي فونت اللي كدير لونتربريز، بمعنى لو فوليوم دي فونت. ممكن بسبب واحد البري معين نضاعفو المبيعات ديالنا عشرات او المئات ديال المرات، وممكن بسبب بري يعني بواحد الثمن ما نديروش ولو مبيعه وحده. طبعا هادشي ديريكتومون غادي ياثر لينا على لا رونطابيليتي ديال لونتربريز. اذا هذه هي الصعوبه ديال البري، انه ممكن بسبب الا حددنا واحد البري جيد انه اوغمونطيو ونزيدو في لي فونت ديالنا في المبيعات، والا ما حددناش الثمن ديالنا بواحد الطريقه اللي هي جيده اننا ممكن ما نحققوش ولو مبيعه وحده. وهنا فاش كتمحور الأهمية ديال البري. وعندنا أمر اللي هو مهم وتقريبا هو قاعدة، لكن كاينين استثناءات غادي نشوفوهم. En général, la demande est en fonction décroissante du prix, ce qui veut dire que la demande diminue si le prix augmente et vice versa. إذا بشكل عام، وهنا ننتبهوا للكلمة ديال بشكل عام، يعني ماشي دائما. كل ما كان الثمن ناقص كل ما كتكون لا دوموند كبيرة، والعكس كل ما كيتزاد الثمن كل ما الطلب كينقص. هذه قاعدة أو لا الحالة العامة. مثلا الشخص كيستهلك واحد البرودوي أو لا واحد السيرفيس ونقص الثمن، ممكن يزيد يستهلكو أكثر. مثلا شخص كيسافر لمدينة أو لا دولة أخرى مرة واحدة كل عام، شاف باللي التكلفة ديال السفر ممكن نقصات، يعني ممكن يولي يسافر داك الشخص 2 أو لا 3 المرات في العام لأنه نقصت التكلفة ديال السفر. مثلا مثال آخر، الثمن ديال الأسماك نقص، غادي نزيدو نستهلكو منهم كميات أكبر لأنه الثمن ديالهم نقص، وهكذا. لكن كاينين حالات أخرى اللي هي ولو ينقص ولا يتزاد الثمن غادي نبقى نستهلك نفس الكمية. مثلا شخص كياخد الدواء، ينقص الثمن ولا يتزاد غيبقى ياخد نفس الكمية، حيت اوبليجي عليه ياخد نفس الكمية سواء نقص الثمن ديال داك الدواء او لا تزاد، دونك غادي يبقى ياخد نفس الكمية، يعني غادي يبقى يشتري نفس الكونتيتي. مثال اخر، تزاد ولا نقص الثمن ديال المحروقات بالنسبة لواحد الشخص كياخد السيارة ديالو من الدار للمكان فاش خدام، غيبقى يستهلك نفس الكمية ديال المحروقات. وهذا هو السبب كل ما تزاد البري ديال المحروقات كينوضوا مظاهرات، لانه الناس ما يمكنش ينقصوا في المسافه اللي كيقطعوا بلي فواتور ديالهم. وعندنا الحاله الاخرى اللي هي معاكسه تماما للحاله الاولى، اللي هي كل ما تزاد الثمن كل ما تزاد الطلب اكثر واكثر. وهذه كتوقع فقط في لي برودوي دو لوكس، يعني المنتجات الفاخره. مثلا كنسمعوا بعض الشركات اللي كتصنع السيارات صنعت فقط 10 من واحد النوع. في هذه الحالة كل ما رفعت لونتربريز من الثمن كل ما دوك الأغنياء كيتنافسوا عليها أكثر، لأنها كتمثل امتياز بالنسبة لهم.
أو لا فقط في بعض المناطق مثلا جنب البحر. بالنسبة للمدن اللي على البحر غادي يلاحظوا يعني الناس اللي ساكنين في هذه المناطق غادي يلاحظوا هذه المسألة هذه بزاف. كل ما كانت واحد المنطقة معروفة بأثمنة اللي هي غالية وكبيرة في التقديم ديال بعض المأكولات مثلا أو الخدمات، إلا والطلب كيتزاد أكثر، لأنه الناس اللي كيمشيو لتما كيبغيو يحسوا بداك الاهتمام، وانهم متميزين، وانهم عندهم واحد القدره انهم يدفعوا واحد الثمن اللي هو كبير، وكيبقاو العائلات انهم يتنافسوا ما بيناتهم على دوك المناطق او على الخدمات او على دوك لي برودوي اللي من الصنف ديالهم انهم كيتسماو لي برودوي دو لوكس. اذا عقلوا مزيان على هذا الامر ديال كل ما تزاد الثمن كل ما تزاد الطلب، فهو في اغلب الحالات كيتعلق بلي برودوي دو لوكس. اذا انا كاونتربريز باغي نعرف الا زدت في الثمن واش غادي ينقص عندي الطلب، ولا الا زدت في الثمن غادي يبقى الطلب هو. دونك هذا الامر هذا انا كاونتربرونور باغي نعرف. دونك لازم تكون عندي شي قاعده معينه اللي نحسب بها التناسب ما بين الثمن والطلب. اذا la sensibilité de la demande par rapport au prix se mesure par le coefficient d'élasticité. Ce coefficient correspond au rapport de la variation relative des quantités par la variation relative du prix. بمعنى كنشوفوا بشحال الثمن حساس مقارنة مع الطلب بواحد المعامل اللي كنسميوه لو كويفيسيون ديلاستيسيتي، اللي هو لا فارياسيون ديال الكونتيتي على الفارياسيون ديال البري. والكونتيتي بمعنى شحال هي الكمية اللي كتباع. اذا التعبير الرياضي ديال هاد الكويفيسيون ديلاستيسيتي كيكون على هاد الشكل. كيكون عندنا E، يعني هذا هو الكويفيسيون ديلاستيسيتي كيساوي الكونتيتي في واحد المدة اللي هي T ناقص الكونتيتي اللي عندنا في زيرو، يعني في المدة زيرو. T مثلا عندي هنايا الكونتيتي اللي عندي في هذا الشهر هذا ناقص الكونتيتي اللي كانت عندي في الشهر الفايت، اولا ديال هاد السنه هادي ناقص ديال السنه الماضيه. دونك فهمتوا هاد تي زيرو ديما هي اللي كتكون يعني الكونتيتي اللي كانت عندي في واحد المده سابقه، وكنقسموهم على كي زيرو. دونك هذا هو لا فارياسيون ديال الكونتيتي. لا فارياسيون ديال الكونتيتي كنقسموه على الفارياسيون ديال البري، يعني البري اللي كان عندي في واحد المده تي ناقص البري اللي عندي في تي زيرو. هذا الامر هذا مقسوم على بي زيرو. دونك هذه هي القاعده ديال ليلاستيسيتي، وخاصكم انكم تعقلوا عليها مزيان، وخاصكم انكم تحفظوها، لانه في اغلب الامتحانات ولا في لي زيكزامان ديالكم كيتعطاوكم تحسبوا هاد الكويفيسيون ديلاستيسيتي. وبالخصوص الناس اللي كيقراو يعني في لوف بي بي تي كيكون عندهم سواء يعني واحد الجزء ديال لا بارتي تيوريك ولا بارتي براتيك. وبما انه الماركتينغ ما فيش يعني ما فيش بزاف ديال العلاقات اللي كتحسبوا، دونك هاد العلاقه هادي ديال لو كويفيسيون ديلاستيسيتي يعني في بزاف ديال الحالات كتعطاكم في البراتيك انكم باش تحسبوها. وكذلك راه نفس الامر بالنسبه للناس اللي كيقراو في لافاك او لا في المدارس الاخرى. دونك هاد القاعده هادي جد مهمه انكم تعقلوا عليها وتحفظوها. اذا نشوفوا ابليكاسيون باش نفهموا هاد القاعده هذه ديال لو كويفيسيون ديلاستيسيتي. دونك في ليكزامبل عطينا واحد ليكزامبل، قالوا لنا لا فونكسيون دوموند بري d'un produit dans les résultats suivants. يعني حنايا دابا باغيين نشوفوا واحد يعني نشوفوا شحال بشحال باش كتغير لا دوموند مقارنه مع البري. دونك في الاول كان عندنا البري هو 150 درهم ولا دوموند كانت عندنا 1000 يونيتي، يعني 1000 يونيتي ديال البرودوي اللي بعنا. من بعد شنو درنا؟ يعني من بعد مثلا شهر او لا سنه، يعني من بعد مده زدنا في الثمن، زدنا ولا البري هو 165 درهم ولا دوموند نقصات، يعني نقصات ولينا كنبيعوا فقط 8500 كونتيتي من هذا البرودوي هذا.
إذن خاصنا دابا نحسبو لو كويفيسيون ديلاستيسيتي. دونك لو كويفيسيون ديلاستيسيتي عندنا على هذا الشكل هذا. دونك هذه هي القاعده اللي كنا شفنا وقلت لكم لازم انكم تعقلوا عليها وتضبطوها مزيان. راه في اغلب لي زيكزامان راه كتكون عندكم انكم تحسبوها. دونك هنايا نحسبو عندنا في كا تي هي هذه هي الكونتيتي 8500 ناقص ك 0. دونك ك 0 هي الكونتيتي، هذه هي الكونتيتي القديمه اللي كانت عندي. دونك هادشي علاش درنا هنايا 8500 ناقص 10000 وقلنا كنقسموها على كي 0 دونك على 10000. وبالنسبه للفارياسيون ديال البري عندنا بي البري في تي ناقص البري في 0 مقسومه على بي 0. دونك هنايا البري اللي كان عندنا يعني الجديد هو 165. دونك هنايا 165 ناقص البري القديم اللي كان عندنا يعني بي 0 هو 150. دونك 150 مقسوم على بي 0 150. دونك اللي غادي يعطينا ناقص 1.5. دونك لو كويفيسيون ديلاستيسيتي هو 1.5. شنو كيعني هذا؟ Pour une augmentation de prix de 10%, la demande a diminué de 15%. Dans ce exemple, avec une élasticité de moins 1,5, le chiffre d'affaires a diminué lui aussi de 1 500 000 dirhams à 1 402 500, car l'augmentation due au prix a été plus que compensée par la diminution résultante des quantités. إذن باش نفهموا مزيان يعني ملي نكونوا حسبنا واحد الكويفيسيون ديال لاستيسيتي خاصنا يعني واحد التعبير باش نكونوا عارفين اشنو كتعني هاد 1.5. دونك قالوا لنا هنايا بما انه البري تزاد ب 10%. كيفاش تزاد ب 10%؟ دونك هنايا البري القديم اللي كان عندنا هو 150 درهم، من بعد زدناه ب 10% 165. دونك هنايا 150 10% ديالها هي 15. دونك 15 زائد 150 تعطينا 165. دونك البري تزاد ب 10%. دونك لا دوموند قالوا لنا راه نقصت ب 15%. دونك لا دوموند كانت عندنا في الاول بهذا البري هذا ب 10000 ومن بعد يعني الى حسبنا 15% ديال هذا 10000 ونقصناها غادي نلقاو 8500. دونك لا دوموند نقصات ب 15%. إذن l'élasticité هي اللي عطاتنا ناقص 1.5 هي هذه. دونك لو شيفر دافير راه نقص. لو شيفر دافير منين جبنا هاد 1,500,000؟ 1,500,000 هي 150 مضروبة في 10,000 ونقص هاد الشيفر دافير 1,402,500. دونك 165 مضروبة في 8500 هو اللي غادي يعطينا هاد المونطون. إذن لوغمونطاسيون ديال البري، إذن بما أنه البري تزاد ب 10% لا دوموند نقصات ب 15%. إذن اللي عطاتنا واحد ليلاستيسيتي ديال ناقص 1.5. قبل ما نكمل حاولوا انكم ديروا لايك لا فيديو كتشجيع علينا باش نبقاو مستمرين ان شاء الله. شكرا لكم. دونك نشوفوا شنو هما الحالات اللي كيكونوا عندنا في ليلاستيسيتي. الحاله الاولى الا كان عندنا الكويفيسيون ديال لاستيسيتي صغر من صفر. دونك كنقولوا هنايا لا دوموند ديمينيو افيك لو بري، يعني الا كانت عندك ليلاستيسيتي صغر من صفر دونك اون فوا غادي تزيد في الثمن هنايا لا دوموند غادي تنقص. هذه هي الحاله الاولى. الحاله الثانيه الا كانت عندك ليلاستيسيتي كتساوي صفر، خرجت لك صفر، حسبتيها في واحد ليكزيرسيس وعطاتك صفر. دونك هنايا لا دوموند اي انديبوندونت دو بري، اون دي كو لا دوموند اي انيلاستيك. اكزامبل دي سيجاريت او دو ليسانس. اذا بالنسبه لواحد الشخص اللي هو مثلا كيستهلك لي سيجاريت او لا ليسانس او لا يعني المحروقات بشكل عام، دونك هذا الشخص هذا سواء تزاد الثمن او لا نقص غيبقى يستهلك نفس الكميه، او لا كما قلنا في يعني المثال ديال الادويه نقص الثمن ولا تزاد غيبقاو يستهلكوا نفس الكميه، حيت بالنسبه لهم واحد الامر اللي هو ضروري بالنسبه للحياه ديالو او لا بالنسبه للسيروره ديال الحياه ديالو. الحاله الثالثه والاخيره اللي عندنا الا كانت عندنا الكويفيسيون ديال لاستيسيتي كبر من صفر، دونك هنايا لا دوموند فاريي دون le même sens que les prêts. On rencontre cette situation lorsque le prêt revêt une signification psychologique, effet qualité ou effet prestige. Donc هنايا اشنو هي الحاله؟ فاش كنلقاوه ملي لونتربريز كتزيد في الثمن
كيزيد الطلب، كل ما زادت لونتربريز في الثمن كيزيد في الطلب. هذا كيكون عندنا بالنسبه لي برودوي اللي كنربطوهم، يعني عندنا عليهم واحد سينيفيكاسيون بسيكولوجيك، يعني نفسي، يعني كنقولوا راه بما انه راه الثمن تزاد اذا راه لا كاليتي كاينه بزاف. او لا بالنسبه لي برودوي دو لوكس كما قلنا من قبل. اذا دابا نشوفوا بعض الطرق اللي من خلالها لونتربريز كتحدد البري. عندنا le comportement atypique. Une baisse de prix peut entraîner une diminution des ventes car le contenu symbolique du produit est lié au prix. C'est le cas de certains produits de très haut de gamme. إذا هنايا في الحالة الأولى مثلا l'entreprise إلا مشات تنقصت الثمن غادي ينقص الطلب. علاش؟ حيت الناس هاد الاستراتيجيه هادي كتكون خدامه بالنسبه لي برودوي دو لوكس، يعني الناس كيبغيوهم انهم ياخذوا دوك لي برودوي فاش يكونوا غاليين. وعندنا كذلك البري d'acceptabilité au prix psychologique optimum. Le consommateur associe prix et qualité. Jusqu'à un certain prix, la demande s'accroît car la qualité perçue par le consommateur augmente. في هذه الحالة المستهلك أو الكونسوماتور كيربط ما بين الثمن والجودة، وإلا نقص الثمن ديريكتومون الكونسوماتور كيقول الجودة ما كايناش. مثلا ما يمكنش نقول لك واحد لتر أو لا واحد كيلوغرام ديال العسل الحر ب100 درهم، حيت جميع الناس عارفين الثمن ديال واحد لتر ديال العسل الحر شحال هو الثمن ديالو، وإلا نقص الثمن ديريكتومون غيقول لك راه مغشوش. ولا مثلا كذلك الزيت ارغان. فبحال هاد لي برودوي هادو كنربطوا بزاف ما بين الثمن والجوده، ما بين البري وما بين الكاليتي. اذا هذا هو اللي كيتسمى بالبري بسيكولوجيك، اللي من خلاله الكونسوماتور كيربط ما بين الثمن والجوده. لكن ما نساوش باللي خاص يكون مقبول، يعني الثمن يكون مقبول، ما يكونش طالع ثاني بزاف وما يكونش هابط، يكون في واحد المستوى اللي الكونسوماتور عنده قابليه يخلص داك الثمن بواحد الاريحيه. يعني كما قلت مثلا في الزيت ديال ارغان اولا في الزيت اولا في واحد لتر ديال العسل الحر، دونك خاص انه يكون واحد الثمن اللي هو مقبول. ما يمكنش تقول لشي حد مثلا لتر ديال ارغان ولا ديال العسل انه ب50 درهم ما غاديش ياخذو من عندك، ولو تبغي تعطيه ليه غايقول لك هذا مغشوش بما انه 50 درهم، وخاص عاوتاني ما يفوتش واحد الثمن اللي هو كبير. دونك فهمتوا كيفاش انه يكون واحد البري بسيكولوجيك، يعني الكونسوماتور قابل انه يعطي داك الثمن بواحد الاريحيه. وعندنا كذلك لو بري fonction du coût. Le prix de vente doit être supérieur au prix de revient unitaire de manière à dégager un résultat positif. Donc هنايا l'entreprise كيفاش كتحدد الثمن كتشوف على حسب داك يعني لو كو، يعني شحال التكلفه، يعني داك البرودوي ملي دارت ليه البرودكسيون شحال كلفها. دونك من بعد كتحسب وكتزيد واحد لا مارج بينيفيسيير من بعد. يعني هذيك هي الطريقه باش كتحدد البري، يعني البري دو فونت. من بعد عندنا لو بري فونكسيون دو لا كونكورونس. كنحددوا البري كاونتربريز من خلال المنافسه اللي كاينه في المارشي، والونتربريز كتحدد شنو هي الاستراتيجي باش غادي تدخل للمارشي. واش مثلا استراتيجي دو بينيتراسيون دو مارشي، او لا استراتيجي ديكريماج دو مارشي، او لا استراتيجي دالينيومون. في الاستراتيجي الاولى اللي هي استراتيجي دو بينيتراسيون دو مارشي، هاد لا استراتيجي هادي اللي كتعتمد على انه لونتربريز كتهبط الثمن. مثلا لي كونكورون كيبيعوا واحد البرودوي على سبيل المثال ب 250 درهم، انا غادي ندخل للمارشي ونبيع البرودوي ديالي فقط ب 100 درهم. يعني المنافسين كيبيعوه ب 250 درهم، انا غنبيعو ب 100 درهم. وهنا كيكون الهدف ديال لونتربريز تبيع اكبر كونتيتي ممكنه، حيت كيكون عندها الربح ملي كتبيع كميات كبيره، وكذلك كتاخذ واحد لابار كبيره من المارشي وتجذب لي كونسوماتور اللي عندها. مثلا تجذب لي كونسوماتور اللي عندها من خلال داك البري الهابط اللي دايره. هذا بالنسبه للاستراتيجي دو بينيتراسيون. الاستراتيجيه الثانيه اللي هي
استراتيجي ديكريماج دو مارشي، فهي عكس لا استراتيجي الاولى، يعني كندخل للمارشي بواحد الثمن اللي هو كبير بزاف مقارنه مع لي كونكورون. وهاد لا استراتيجي ما يمكنش تطبق الا في ثلاثه ديال الحالات. الحاله الاولى هما لي برودوي دو لوكس، يعني لي برودوي اللي فيهم واحد الرمزيه بالنسبه لي كونسوماتور، كيتنافسوا عليهم وكيعجبهم، يتسماو شراو بثمن جد عالي. اذا لونتربريز الا كتستهدف هاد الفئه بلي برودوي ديالها ممكن تطبق هاد لا استراتيجي دي كريماج. الحاله الثانيه هي لونتربريز الا كانت غادي تلونسي واحد البرودوي اللي هو جديد في المارشي، يعني غادي يكون اول ظهور ليه في السوق. اذا ممكن لونتربريز تطبق واحد لا استراتيجي دي كريماج حيت البرودوي مازال جديد وحنا بوحدنا كونتربريز اللي كنصنعوه. الحاله الثالثه هي الا كانت عند لونتربريز الحقوق تصنع البرودوي بوحدها، يعني لونتربريز عندها براءة اختراع وتحد ما يمكنش ايقاد بحال داك البرودوي. اذا في هذه الحاله لونتربريز ممكن انها تطبق هاد لا استراتيجي دي كريماج. اخر استراتيجي اللي هي استراتيجي داليونمون، بمعنى لونتربريز كتدخل للمارشي بواحد البري اللي هو متقارب مع البري اللي متواجد عند لي كونكورون. مثلا هما كيبيعوا البرودوي ب 150 درهم لونيتي، انا غادي ندخل للمارشي ونبيعو ب 145 او لا 155 درهم او لا 150 درهم، يعني ممكن نبيع بنفس الثمن او لا اكثر منهم او لا اقل منهم لكن بشويه، يعني ما كيبانش داك الفرق. اذا هادو هما لي استراتيجي اللي ممكن لونتربريز تطبق على مستوى البري. اذا اللي تعقلوا عليه مزيان هو كيفاش كنحسبوا ليلاستيسيتي وهاد لي استراتيجي. وفي الموقع تحت لا فيديو غادي نخلي لكم بعض الاسئله ولي ديفينيسيون اللي كيتعطاوكم في لي زيكزامان ديالكم اللي متعلقين بهاد الشابيتر ديال البري. واللي كيشوف لا فيديو من لاشين يوتيوب غادي نخلي لكم اللين ديال هذا الدرس هذا في الموقع ديالي، يعني في الديسكريبسيون بهكا باش تشوفوا لي كيستيون و لي ديفينيسيون اللي عندهم علاقه مع هاد الشابيتر هادي. وفي الدرس المقبل غادي نشوفوا 3 بي اللي هي لا بلاس وكل ما كيتعلق بالديستريبيسيون. دونك الا كان عندكم اي سؤال او اي استفسار خليوه لي في لي كومونتير ونجاوبكم ان شاء الله. شكرا لكم وكنتمنى لكم كل التوفيق والنجاح.